بنقص. بنقص ابدا. شيخ، الازمة الحمد لله راحت وعدت. وراحت اليوم الأزمة. اليوم واليوم شلون هالعشائر؟ اليوم العشائر متماسكة باهلها. عافيه. والحجاج، يعني ناحية الحجاج بيها قانون. قانون ثوايا عشائريه. ما شاء الله. إيه، حاشاكم، يعني الردع الكل مستهتر حتى ما حد يتطاول على المنطقة واهل المنطقة. ما شاء الله. بدينا ثواينا العشائريه من الطلقة. ما شاء الله. طلقه الرشاشه والمسدس. ما شاء الله. الى وسائل الامور الاخرى اللي قد تتاثر على الفيسبوك او ما شاء الله السب والشتم. اي ما شاء الله. فعندنا ثوايا الحمد لله، يعني كل العشاء ناحية الحجاج عشائره كلها وافقت عليها وماشية. سكة وحده. نعم والله، وانا استثمر ايضا هذه الدقائق مع هذا البرنامج وهذه القناة انه حبذا لو كل العشائر تقتدي وتحتذي بهذا.